جربوا كل اخواتي وحبايبي، جربوا الفطاير دي تعجبكم كتير، هشه وطريه، طعمها تحفة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد، صلاة وقوة ومدد تحمي بها الروح والجسد ولا يقدر بها علينا أحد، وتحفظ بها الأهل والولد، وتعيذنا بها من شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم أمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآل بيت الطيبين الطاهرين. يا مساء الخير أو صباح الخير والسعادة وكل حاجة حلوة على حبايبي ومتابعيني داخل مصر وخارج مصر. أهلا بكم في فيديو جديد. قبل ما ابدا الفيديو بفكركم دايما بالاشتراك في قناتي على اليوتيوب وتفعلوا الجرس الكل عشان كل ما انزل حاجه جديده يوصلكم بها اشعار جديد على خير ان شاء الله. النهارده هنعمل معجنات سهله وبسيطه وحلوه جدا جدا والنتيجه بتاعتها روعه. يلا نقول مكوناتنا على بركه الله. عندي هنا 5 كوبايات كبار من الدقيق، باكو من الخميره، ذره من الملح، عندي هنا بيضه، 5 معالق من السكر، زبده على سمنه، كوباية من الحليب. يلا بينا عشان نبدأ الفيديو. هنزل هنا بالحليب، هنزل بالسكر، اقلب مكوناتي كويس. عندي كمان هنا الخميرة، كمان البيضة، حطينا البيضة يبقى هنحط خل. كده كده الخل احنا بنحطه عشان محسن، وكمان هنحط شوية من الزبدة على السمنة. كده كل المكونات تمام. هنرش هنا رشة ملح على الدقيق ونقلبه كده كويس وننزل بيه هنا بالشكل ده. طبعا المية على حسب نوع الدقيق. انا حاطه كوبايه حليب فهحط الميه واحده واحده. هنحط ميه دافيه. كل حبايب قلبي رجعت لكم بالشكل ده كده، ينفع يا توته برضو. رجعت لكم بالشكل ده بعد ما عجنتها كويس جدا جدا كده، واضفت لها شويه من الزبده، نضيف حبه كمان. الزبده دي اللي هتخليها هشه وطريه وحلوه جدا بالشكل ده. انا طبعا كالعاده يا ست الكل انت عارفاني انا ما بحبش اعجن في حاجه ضيقه خالص. عجنت بالشكل ده ينفع كده، بلاش كده يا توته. حطيتها في طبق كبير كده وعجنتها براحتي بقى لغايه ما وصل ملمسها معايا بالشكل ده. بسم الله ما شاء الله، العجينه هشه كده وحلوه وملمسها جميل جدا. بصوا الجمال. هنشيل الطبق خالص كده اهو، وهنجيب الطاجن بتاعنا اللي احنا كنا هنعجن فيه، هنحطها فيه ونسيبها كده لما تخمر معانا ونرجع نكمل الفيديو مع بعض ان شاء الله. حبايب قلبي رجعت لكم بعد العجين بتاعنا ما خمر بالشكل ده. بسم الله ما شاء الله، شايفين الجمال؟ بصوا العجينه ما شاء الله عليها حلوه جدا جدا جدا، ولا هي بتلزق. العجينه بتاعتها حلوه، شايفه اهو. هنقطعها قطع على قد الفطيره اللي احنا هنعملها. بسم الله ما شاء الله. رجعت لكل اخواتي وحبايبي بعد ما سبتهم كده يستريحوا بالشكل ده. طريقه سهله جدا جدا وبسيطه. بصوا طبعا لو انت عايزه تكبريها ده براحتك، عايزه تخليها القطعه بتاعتها صغيره مفيش اي مشكله خالص على فكره، بس انا حابه اعملها السمك ده او بالحجم ده بس كده. كل اللي احنا هنعمله ان احنا هندهنها بالشكل ده. هنرش عليها كده رشه من السكر وهنلفها بالشكل ده.
بالراحه كده عشان العجينه طريه معانا اهو، كده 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 اهو. نروح لفينها كده، هندخلها هنا بالشكل ده اهو. رجعت لكل اخواتي بعد ما خلصت الفطاير بالشكل ده. شايفين الجمال؟ حطيت بيضه وعليها شويه من النسكافيه ودهنتهم بالشكل ده. قطعوا معايا صينيتين حلوين. هنيجي على الوش كده من فوق ونرش سكر، وده اختياري. هندخلهم الفرن على درجه حراره عاليه ونحطهم تحت الشوايه، ونرجع لكم نكمل الفيديو مع بعض ان شاء الله. كل اخواتي وحبايبي شايفين الجمال؟ شايفين الفطاير وجمالها؟ وبكده وصلنا لنهاية الفيديو. خرجنا الفطاير من الفرن بالشكل ده، بخيناها شوية من المية وغطيناها، وبقت بالجمال والهشاشة والطعامة دي. شايفين الجمال؟ شايفين السوا؟ حلوة جدا جدا، جربوها مش هتندموا، هتعجبكم كتير. لو عجبكم الفيديو وعجبتكم الطريقة، لايك للفيديو، اشتراك بالقناة، فعلوا الجرس الكل عشان يوصلكم مني كل جديد. ألف هنا وشفا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.